هلا بنات، شلونكم؟ اليوم الفيديو راح اسوي لكم يعني فيديو قصير حيصير، اللي هو الفيديو دعم لهذه القناة. هي هم تقريبا تنزل 2K، انه عندها 2K school. ذهب للمطعم. شوفوا، طبعا هاي فيديوهاتها هذني راح نشوفها من يعني هي قناة كلش حلوة، روحوا اشتركوا بيها. هي واحد من الفيديوهات قالت لي سوي لي دعم، فانا راح اسوي لها دعم مثل ما رادت، وهذا هو، سويت لها دعم بقناتها اني مثل ما رادت، يعني اسوي لها دعم. هذه قناة تقريبا، شوف هذا يعني حلوة، بس طبعا هي بعدها راح تنزل فيديوهات يعني بهذا الوقت، لأنه بعدها ما عندها مشتركين، وانا مشتركة بيها، هذا مشتركة. بس هذا هو الفيديو.